القصيدة بعنوان يسقي بمعروف الطباع. عندما ذهبنا إلى الشيخ عبد النصير الدلامي والشيخ حسام النصير الدلامي، وعندما تعرض لحادث مؤسف، وبعد زيارتنا لهم ورجوعنا منهم إلى النجف الأشرف، أنشأت هذه القصيدة بحقهم وبحق أمامنا بني لام الذين يسكنون مدينة المدينة الكرام. يسقي بمعروف الطباع. قالت إلي وعينها كالجؤذر، قالت إلي وعينها كالجؤذر، أين فوجهتكم وأين المحضر؟ قلت المدينة قاصدين إليهم، قلت المدينة قاصدين إليهم، فيها بنو لام كرام المأثر. وإذا علي مثل مزن واكفا كالغيث مقبل مائه المتحجر، وإذا به من بعد ميلين أتى مستقبلا بالرحب حلو المنظر، وإذا علي مثل مزن واكفا كالغيث مقبل مائه المتحجر، وإذا به من بعد ميلين أتى مستقبلا بالرحب حلو المنظر. يسقي بمعروف الطباع مهلهلا من محتدى رحب الجبين العنصري، فتقدح الورد بزينة طبعه كالورد ورد الأرجوان منور، كالساحل المعطاء خبأ لؤلؤا، كالساحل المعطاء خبأ لؤلؤا في قاعه الدر الثمين المبهر، ودوانح يسجي بمنبع جوده، ودوانح يسجي بمنبع جوده، والجود في شريانه والمظهر، وأشاجع الجود الأصيلة كفهم سيف الحسام كاسمه والجوهر، وأشاجع الجود الأصيلة كفهم سيف الحسام كاسمه والجوهر، شوفيت من جرح ومن ألم به، وبرأت من جرح ومن متعثر، أهلا وسهلا لم تفارق لسنهم، والجود في الترحاب خير المبشر، أهلا وسهلا لم تفارق لسنهم، والجود في الترحاب خير المبشر، واستقبلونا والبشاشة مبسم، واستقبلونا والبشاشة مبسم، وجه البشوش كديم غيث ممطر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعر قاسم ابن الشيخ يوسف آل سميسم الخميسي اللامي. السلام.